في إطار معرض تنفس حرية نظمت لجنة الأسرى للقوى الوطنية والإسلامية في مدينة غزة ندوة تتناول فكر الأسرى متخذة الأسير الكاتب والمفكر المريض وليد دقة نموذجا لما يمثل الأدب الذي كتبه الأسرى في معتقلات الاحتلال من حالة إنسانية وأبعاد فكرية ونضالية. عندما نتناول وليد دقة كنموذجا مفكرا يتجاوز حدود التعاطف معه، صحيح أن وليد نتمنى له السلامة والعافية والإفراج العاجل إذ أنه يعاني من مرض السرطان، لكن نحن اليوم نتأمل ونتوقف أمام فكره العميق، هذا الفكر الذي جسده من معاناة الأسر أولا، لكن تجلى هذا الفكر من خلال رؤيته للعالم ورؤيته العميقة للواقع. على شرف يوم الأسير الفلسطيني أقيمت الندوة حيث تناول الحضور مجموع الإبداعات التي ولدت في عتمة الأقبية وظلام الزنازين التي خرجت من رحم الوجع اليومي الذي يحياه الأسرى، والمعاناة النفسية التي كانت نتاجا لفنون السجان والمحتل في التعذيب والتنكيل. كيف يتم الإبداع وكيف يخلق الأسير من العدم شيء من الإبداع والتطور، من ضمنه الأدب الفلسطيني. ففي من الأسرى من لديه موهبة ربانية منذ البدايات، وفي من الأسرى من يتعب على ذاته ليصقل ذاته بالثقافة والوعي حتى يخلق من ذاته ويصنع من ذاته أديبا مثل المناضل وليد دقة، والذي نتمنى له الشفاء. أقيمت الندوة وسط معرض نتنفس حرية الذي يحاكي حياة الأسرى خلف الأسوار، كما يعرض صورا ومجسمات عديدة وإبداعات تعكس معاناة الأسرى داخل المعتقلات من جهة، وتجسد حالة الصمود والانتصار على السجان وظروف القهر من جهة أخرى. هذا المعرض يخلق حالة من الوعي لدى الشباب والأطفال والنساء لتعيش كل أسرة فلسطينية معاناة الأسرى الفلسطينيين. في هذا المعرض نوجه رسالة لأسرانا الذين يكونون الآن هم خلف القضبان يعانون كل الانتهاكات الإسرائيلية، أن الليل سينجلي والقيد سينكسر والصبح يأتي والحرية لأسرانا. يمثل هذا المعرض صورة حية للمعاناة اليومية التي يمر بها الأسرى داخل معتقلات الاحتلال، كما يبرز الحالة النضالية والإنسانية للأسرى. من غزة، عمرو الدهودي، تلفزيون فلسطين.